رحيم، أنا مش شايفة غيرك، أنا بحبك. اطلعي بره بره. لمسك يا بنت. يا نهار اسود يا حلمي. يا حالتي الحالي يا حلمي، الحق شرفك يا اخويا، الحق شرفك. ما ضربتوش ليه بالجزمه؟ ها رحيم يا ماما رحيم. رحيم، ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ مين اللي عمل فيكي كده؟ انت مين؟ رحيم يا ماما. انت متذكره انه رحيم؟ اتصرف يا حلمي. يلا رحيم اتكلمي. رحيم اتكلمي. رحيم هو اللي عمل كده؟ مين عرفك يا حلمي؟ روح بقى. الله، روح روح. انت متذكره انه رحيم؟ ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش. رحيم انت اوسخ انسان انا عرفته في حياتي. ريم رحيم، ريم بتأذيني بنت يا رحيم؟ ده انت شلتها بايدك وهي لسه لحمه حمرا. ريم يا رحيم. وانت تصدق اني ممكن اعمل كده يا حلمي؟ لو انت مصدق اني ممكن اعمل كده في ريم اقتلني.